هذا الاختبار راح يحدد عمر سمعك. راح نشغل ترددات صوتية، وكل ما العداد راح ابعد قل العمر، ففي درجة صوت معينة ما راح تسمعها، وهني راح تعرف عمر سمعك. يا سلام. عمر سمعي انا 31 سنة، وانا عمر سامعي 30 سنة. انت كم عمر سامعي؟ وعندنا واحد هني وصل 20 والثاني وصل 15.